بهذا الفيديو راح أعطيكم بعض النصايح والأفكار اللي تخلي الشقق يكون شكلها أكثر منزلي، هومي زيادة، دافي وملموم وأحلى. إحنا دائما لما نستلم الشقق يكون لون الطوف أبيض ساطع. أول شيء تسوونه صبوا كل الطوف، إذا تقدرون صبوها درجات أبيض مكسور على بيج، أبيض مكسور على رمادي، بحيث إنه شوية يدفي المكان، لأن اللون الأبيض يحسسها مهما نحاول نعبيها ونسوي فيها أشياء دائما تكون باردة. شيء ثاني سهل إنكم تغيرونه الأرضيات. أغلب الشقق نستلمها سيراميك أو بورسلان. اشتروا باركيه، وايد سهل تركيبه، ووايد أسعاره معقولة وفي متناول الجميع. اختاروا لون يكون متماشي مع كل الستايلات وكل الألوان اللي ممكن تحطونها بالشقة، لأن إذا خليتوا كل الشقة بنفس لون الباركيه، كانت صالات غرف نوم أو غيره، كذي يعطينا شعور إن الشقة ملمومة أكثر وأحلى. وطريقة ثانية هم تحسسنا إن الشقة دافية أكثر وبيتوتية أكثر، إذا تقدرون حاولوا إنكم تغيرون مسكات البيبان، شيء يكون أنعم، شيء يكون ذوقكم أكثر. إذا كانت الكبتات جاية مع الشقة يعني تكون بلتن ومبنية، غيروا مسكات البيبان، دوروا أشياء تكون غريبة حلوة ملونة. ممكن أنتم بعد تسوونها بروحكم، في وايد فيديوهات على اليوتيوب تعلمكم شلون نسوي مسكات بيبان أو مسكات كبتات بطريقة سهلة وغريبة. وإذا كنتوا قاعدين في شقة ومعتبرينها مؤقتة وحابين تستخدمون ورق الجدران، ورق الجدران يكون شوية غالي، بدال لا تصبغون كل الطوف تقدرون تنقون وول بيبر ما يكون فيه نقوش، يكون فيه نقط خفيفة، يكون لون باهت، وتحطون على الطوف كلها. لكن عشان ما وايد تصرفون على الشقة، اختاروا وول بيبر يكون رخيص، ما يكون ذات سعر عالي. وفكرة ثانية وسهلة إن تخلي الشقة أو أي غرفة تكون ملمومة، إن نكبر الستاير كثر ما نقدر ونبسط الستاير، يعني لا نروح وايد بستاير طبقات مختلفة وديزاينات ونبالغ فيها. اختاروا قماش واحد ناعم لونه محايد، لأن نبي كل الستاير تكون نفس اللون، خاصة من المساحات المفتوحة على بعض، وكبروها كثر ما تقدرون من الطوفة لطوفة. وشيء آخر وايد مهم، أول ما تستلمون الشقة غيروا كل لمباتها من لمبات ضوء أبيض إلى ضوء أصفر. وإذا نقدر نستغني عن السبوت لايتات، يعني أنا أدري أغلب الشقق اللي دخلناهم واللي شفت تصاميمهم سبوت لايتات موزعة بطريقة عشوائية، ومهما نسوي في ديكور الشقة من أثاث وألوان الإضاءة تذبحها، فما يكون اعتمادنا اعتماد كلي على السبوت لايت، لكن نروح ونشتري أباجورات إضاءات أرضية تكون هي الإضاءات اللي نعتمد عليها، فنحطهم بالأماكن اللي نبيها، ضوءها دائما دافي وخافت، وضوءها الأهم إنه دائما يكون أصفر. وآخر شيء عشان ما نحسس روحنا ولا نحسس أي شخص جاي الشقة إن هذه الشقة مؤقتة، أسلاك الكهرباء خاصة أسلاك التلفزيون. انتبهوا لما تيجون تحطون طاولة التلفزيون إنها تكون طاولة نقدر نخفي فيها الوايرات، ما نبي الوايرات تكون باينة، ما نبي وايرات الأباجورات تكون باينة، ما نبي وايرات الإكستنشنز والكهرباء تكون كل مكان. كذي دائما يعطي شعور إن الشقة مبهذلة، الشقة مو مرتبة، والشقة مؤقتة. بهالفيديو راح أتكلم عن الصالات اليومية، وبالأخص طاولات القهوة والطاولات الجانبية. دائما الناس متعودين يروحون يشترون ست كامل، طاولة القهوة هي نفسها الطاولات الجانبية. هل ضروري؟ لا، وهذا اللي يعطي كاركتر ويعطي شخصية لصالاتكم. حاولوا انكم تدورون طاولات تكون مختلفة عن بعض بالشكل باللون وحتى المقاس، مو غلط. احنا اول شيء لازم عندنا قوانين نحترمها، بس غير كذي تقدرون تسوون اللي تبونه. يعني مثلا اذا القنفة اللي احنا عندنا اياها بالصالة ايدها عالية، لازم الطاولة الجانبية اكيد تكون عالية، ما تكون واطية. الطاولات الواطية تناسب القنفات اللي ما لهم ايد او اللي ايدهم يكونوا واطيين. أما طاولة القهوة مفروض، أو طاولة السنتر مفروض يكون ارتفاعها مو أعلى من ارتفاع القاعدة مالت القنفة. إذا كانت عالية راح يكون شكلها وايد غلط، ما راح تكون عملية. ننتبه إن مقاس الكوفي تيبل يكون مناسب للفراغ اللي موجود بين القنفتين، أو 3 قنفات مثل ما احنا قاعدين فيه بالصالة. إذا القنفات وايد بعاد عن بعض، يا ناخذ كوفي تيبل تكون وايد كبيرة، أو كوفي تيبلز بمقاس متوسط، ونحط نفس الطاولة
نكررها مرتين أو ثلاثة. الشيء الوحيد اللي ما نقدر وايد نشكل هي الكوفي تيبلز، إذا كانوا بنفس المقاس حلو إنه يكونون نفس الشكل، لكن نقدر نخلط. إذا عندي كوفي تيبل كبيرة ممكن نحط كوفي تيبلز صغار بمادة مختلفة، لون مختلف وشكل مختلف. لكن دائما حاولوا تكونوا مبتكرين لما تيجون تختارون الطاولات، يكونون مشكلين بأشكال مختلفة، ما في قوانين تقول الناس يكون نفس الحديد، نفس اللون أو حتى نفس السطح. أهم شيء إنه يكون فيهم نفس الروح ونفس الستايل. عيالنا لما يكونون صغار نحب نحطهم في غرفة واحدة، يعني كل اثنين بغرفة أو مرات كل ثلاثة بغرفة. الغرف ممكن تكون صغيرة، فلازم نعرف بالضبط شلون نقدر نستغلها بطريقة إنه يصير في مساحة مريحة لهم للقراءة، للعب، للدراسة والنوم. أفضل طريقة أول شيء نبتدي فيه إن نفكر إحنا شو اللي راح يسوونه اليهال أو العيال في هذه الغرفة. هل راح يدرسون؟ هل راح يلعبون؟ ولا بس هذه الغرفة للنوم؟ إذا كانت للنوم فماكو مشكلة نحط الأسرة بأي طريقة كانت، لأن أنا ماني محتاجة أي مساحة إضافية للعب أو الدراسة. لكن الأطفال إذا كانوا أكثر من واحد، كانوا 2 أو 3 في غرفة، بالفعل راح يدرسون في هذه الغرفة، راح يلعبون مع بعض في هذه الغرفة. لازم نتأكد في مساحات خالية يقدرون فعلا يلعبون فيها براحة. الطريقة اللي نسويها إن الأسرة نبعدهم عن السنتر أو عن المنطقة الوسطية بالغرفة، نحطهم عند الطوف. إذا كان سريرين فيفضل إن نحطهم يا على الحوائط اليمين واليسار بحيث إن المنطقة اللي بالنص تصير خالية، أو نحطهم على شكل زاوية، هم هذه تعطيني مساحة خالية بالنص. إذا كانت الغرفة فيها 3 أسرة، الحل الوحيد إنه يصير فيه سريرين، واحد فوق واحد تحت، والثاني يكون مجاورة أو بالقرب منه. صعب إن إحنا نصير عندنا 3 أسرة ونحطهم كلهم على الطوف، لأنه ما راح يصير في مكان حق الكبتات. إذا في مكان للكبتات فممكن نحط سريرين على الزاوية والسرير الثاني بالزاوية الثالثة، وهذه المناطق الوسطية أو عند التقاء الأسرة، راس السرير براس السرير أو راس السرير بريل السرير، هذه المنطقة اللي تكون مثل المربع نقدر نستغلها للتخزين. إذا محتاجين يدرسون فنحاول كثر ما نقدر ندور ديسكات أو مكاتب صغيرة الحجم. هني في أبيات وايد عجبتني هذه، لأن ممكن 4 أطفال يقعدون على هذا الديسك، مو بس شخص واحد. الديسك ممكن نستغله من الجانبين وعريض كفاية إنه يشيل كرسيين في كل جنب. طريقة هم حلوة إن نحط سرير بعدين ديسك صغير بعدين سرير بعدين ديسك صغير بعدين سرير، فبدال اللي يصير عندنا طاولات جانبية حق الأطفال تصير عندنا ديسكات بين الأسرة، منها تصير طاولة جانبية حق السرير إذا هو حاب الطفل إنه يحط يمه أباجورة أو أي كتاب ماي أو غيره، ومنها هذه مساحة نستغلها للديسكات. لكن ننتبه إن بعد السرير للطوفة اللي مقابل السرير إنه تكون في مساحة مريحة للعب، أو إذا ما كانت مريحة راح يضطرون إنه يلعبون في مناطق ثانية ومو داخل الغرفة. على نهاية السرير إذا في مجال هم حلو إن نحط بعض القطع اللي تساعدنا للتخزين، ونفسها تكون مكان للطفل إنه يقعد إذا يبي يلبس كراميل جوتي للدلاغ أو غيره، فتصير شكلها وايد حلو. سرير ديسك سرير ديسك، وعلى نهاية السرير يصير في كرسي صغير أو بنش صغير يقعدون عليه. إذا ما كنا من نوع اللي نخاف وايد على اليهال وكذي ونخاف إن نحطهم بسرير عالي، السرير اللي يكون طبقتين وايد يعطينا مساحة زيادة بالغرفة، خاصة في أسرة يكون السرير عالي العمودي يعني بهالجنب، والسرير اللي تحت يكون السايد الثاني، فيصير هم في مساحة تحت السرير اللي معلق إنه هم يكون ديسك أو تكون منطقة لعب. وايد بعد حلو إن نفكر بطلبات اليهال، يعني نصيحة سمعوا اليهال شنو يبون، سمعوا شنو الألوان اللي يحبون تكون فيها موجودة، شنو النقوش، إذا في أي نوع من الشخصيات يبونها تكون بالغرفة. لا تاخذونهم معاكم السوق من أول مرة، روحوا لفوا السوق، حطوا بالاعتبار الأشياء اللي يبونها والألوان اللي يبونها، اللي بالنهاية هذه غرفتهم. وبعد ما تفلترون الاختيارات يكون عندكم اختيارين أو 3 بس يختارون منها، اخذوهم خلي ينقون منهم. لكن إذا أخذتوهم من أول يوم معاكم بالسوق راح تتوهون وراح يتوهونكم معاهم.
هالفيديو بتكلم عن غرفة النوم، بالأخص السرير. كلنا ندري أن أكبر قطعة في غرفة النوم هي السرير، وأول شيء الواحد يشوفه هو السرير. مو بس لازم نفكر بلون، شكل، مقاس وموقع السرير، لازم نفكر شو اللي قاعد يصير في نهاية السرير. إذا الغرفة مساحتها تسمح أن نحط شيء على نهاية السرير، لازم نقرر هل فعلاً السرير مناسب له أو لا. هني في أبيات بعض الأسرة يكون فريمها منها وفيها تكون خشبية، والفريم بنهاية أو رجل السرير تكون عالية. هذا النوع من الأسرة والفريمات أفضل إن ما نحط أي قطعة بالنهاية. لكن إذا السرير اللي إحنا مستخدمينه بالدار شبيه بالأسرة اللي أنا قاعدة أوريكم إياها الحين، بحيث إن فريماتها وايد واطية وأغلبها منجدة، وايد حلو إن نحط قطع بالنهاية. أولاً تخدمنا نقعد عليه، إذا واحد يبي يلبس شيء، يبي يشوف تلفزيون، يبي يخزن، هذه القطع ممكن تكون إيه للجلسة وممكن تكون إيه للتخزين. تأكدوا إنه يكون فيها تخزين كفاية على احتياجكم. ممكن يكون التوب مالها أو القاعدة مالتها تنفتح وتقدرون تخزنون فيها. ممكن يكون فيها إدراج، شيء وايد مهم حتى نركز فيه لما نختار البنش أو القاعدة اللي تكون على نهاية السرير، وهو مقاسها. إذا السرير مالنا مقاسه 2 متر، مو حلو نحط بنش مقاسه 1 متر أو نحط بنش مقاسه 1.20 متر. حلو إن البنش يكون أصغر من السرير ب10 سم يمين و10 سم يسار بالكثير. ارتفاع البنش هذا ما نبي البنش يكون أعلى من البرواز، ولا نبي يكون هم أعلى من الماترس. حلو إنه يكون بارتفاع البرواز، ممكن يكون أعلى بشوي. لكن إذا قلنا إحنا ما راح نحط بنش ولا راح نحط بفات، لأن مرات ما ألاقي بنش بالشكل اللي أبيه أو اللون اللي أبيه أو المقاس اللي أبيه، أبدلها 3 أو 4 بفات تعبي لي هذا المقاس اللي هو 2 متر. بعض الناس يحبون يحطون قنفة. انتبهوا، إذا بتحطون قنفة على نهاية السرير تخدمكم أنكم تشوفون التلفزيون اللي مقابل السرير، إنه في مساحة كافية. لازم بين القنفة والتلفزيون أو التي في يونت اللي هي تحت التلفزيون أو مالت التلفزيون، إنه يكون على الأقل 1.20 سم، خاصة إذا الغرفة فيها شخصين يستخدمونها، عشان شخصين بسهولة يمرون في الممر اللي بين القنفة وبين الطوفة أو التي في يونت. وآخر نقطة، دينا بنختار القنفة اللي بنحطها على نهاية السرير، لازم ننتبه إنها ما تكون أكبر من السرير. وهل تبون تحطون طاولات جانبية يم القنفة هذه؟ إذا بتحطون طاولات جانبية تشيلون مقاس الطاولة الجانبية من القنفة. يعني إذا الطاولة الجانبية مقاسها 50، فالقنفة اللي راح نحطها تكون 150، بحيث إنها دائما تكون ضمن عرض السرير مو أكثر، لأن الغرفة صغيرة وهذه الأشياء اللي محطوطة على نهاية السرير أكبر، فالممرات اللي يمين ويسار السرير راح تكون وايد ضيجة وتضايق، خاصة بالليل لما تكون الليتات طافية وأحد بيقوم من السرير يطلع من الدار. اليوم قناتنا صارت تضم أكبر عدد من الفيديوهات العربية المتخصصة بالتصميم والديكور. فقراتنا متعددة، راح تلاقون معلومات، تصاميم، مقابلات وغيرها العديد من الفقرات اللي تهم المصممين، الهواة، وكل من يبحث عن أفكار لبيته. وعشان نستمر ونقدم المزيد، تابعوني وكونوا مشتركين بالقناة لمشاهدة جديدنا أول بأول.